لسه عندك شك ان الحكم العسكري والديكتاتورية هم اساس كل الشرور؟ لسه عندك شك حتى بعد ما وريتك الفرق بين مصر واليابان اللي كنا زي بعض كنا فين وبقينا فين بسبب العسكر والحكم المدني؟ النهارده هديك مثال بزعم انه لا يقبل القسم على اتنين. كوريا دولة واحدة وشعب واحد، نفس الشكل والصفات ونفس الخصائص، دولة واحدة. كانت كده سنة 1950 قامت حرب بين الشطر الشمالي والشطر الجنوبي، وفي سنة 1953 انتهت الحرب وبقوا دولتين. كوريا الشمالية مساحتها 120 ألف كيلو متر مربع، بحين ان كوريا الجنوبية اصغر منها ومساحتها 100 ألف كيلو متر مربع. الحكم في كوريا الشمالية ديكتاتوري عسكري. كوريا الجنوبية اختارت طريق الديمقراطية. 3 حكام بس اللي حكموا كوريا الشمالية من 1953 لحد النهاردة. انما كوريا الجنوبية حكمها 11 حاكم، اخرهم واحدة ست بتحكم حاليا. الرئيس في كوريا الشمالية ابدي لحد ما يموت. في كوريا الجنوبية طبعا في انتخابات نزيهة. كوريا الشمالية بتأله الحاكم، تعتبره إله. كوريا الجنوبية بيتم المحاسبة والتغيير والعقاب عادي. كوريا الشمالية منغلقة تماما، العالم كله بيتآمر عليها، محدش بيسافر إلا بطروع الروح. إنما كوريا الجنوبية منفتحة على العالم كله أيما انفتاح. كوريا الشمالية 1% من شعبها في المعتقلات. متخيل؟ الاعتقال هناك أسهل حاجة. كوريا الجنوبية دولة عنوان من أهم عناوينها هو الحرية. كوريا الشمالية من أكثر الدول انتهاكا لحقوق الإنسان. كوريا الجنوبية بتحترم الإنسان. الشمالية هي دولة الصوت الواحد، والجنوبية دولة ملك شعبها بجد. ورغم ان كوريا الشمالية عدد سكانها 25 مليون نسمة بس، وكوريا الجنوبية عدد سكانها 50 مليون، ومساحة كوريا الجنوبية أقل بحوالي 20%، والفرق ما بين الدولتين حاجات زي ما حضرتك شفت، إلا إن كوريا الشمالية حكمها عسكري والجنوبي حكمها مدني. في الشمالي ديكتاتورية قمعية والجنوبية ديمقراطية، والنتيجة توصلنا لكده. كوريا الشمالية أصبحت دولة متأخرة جدا. الجنوبية بقت من أقوى 20 دولة في العالم اقتصاديا، بقت رقم 2 على العالم في صناعة السفن، 3 على العالم في صناعة الأجهزة الإلكترونية الدقيقة، السادسة على العالم في إنتاج السيارات. الدخل القومي في كوريا الشمالية دخل حقير 15 مليار دولار. في كوريا الجنوبية تريليون و600 مليار دولار، حوالي 100 ضعف. دخل المواطن في كوريا الشمالية حاجة تكسف، 854 دولار في السنة. في كوريا الجنوبية بيصل دخل المواطن ل 32 ألف دولار في السنة. كوريا الشمالية منهارة اقتصاديا. كوريا الجنوبية المرتبة ال11 من أهم الاقتصاديات في العالم. 97% من الطرق في كوريا الشمالية مش مستفلتة أصلا. كوريا الجنوبية دولة متحضرة عندها شبكة طرق فظيعة. كوريا الشمالية دولة فقيرة فيها مجاعات، شعارها الجيش أولا وثانيا وأخيرا، ومات فيها أكتر من 2 مليون مواطن في المجاعات في التسعينات. والله كوريا الجنوبية بقت دولة متقدمة ومتحضرة من أهم دول العالم. الفرق بين الاتنين إيه؟ حاجة بسيطة بس، دي حكم مدني ديمقراطي ودي حكم عسكري ديكتاتوري. اوعى تفتكر ان العسكر لما يحكموا ويحطوا ايديهم في السياسة ممكن تبقى دولة. مستحيل، زي المستحيلات ال3 بتاعت الغول والعنقاء والخل الوفي. التقدم والديمقراطية والحرية هم مفتاح تقدم اي دولة. الله غالب، واشوفكم بعد الفاصل.